وراك، واحد وراك. يلا يلا اشرب شايك لا يبرد. اخاله ايش تردين؟ اخاله السلام عليكم، شلونكم شباب؟ انا رجعت لكم في فيديو جديد وفيديو اسطوري. طبعا ما لكم دخل بالمشهد التمثيلي مال قبل شوية الشافط، كان المفروض تفهم من هذا المشهد انه اليوم راح لعبتنا هي لعبه خالتي. حرفيا همات راح تخطفني خالتي، انا ما اعرف شنو مشكلتي ويا العائلة. الفيديو اللي قبله بيبيتي خطفتني، هذا الفيديو خالتي خطفتني، الفيديو الجاي عمتي راح تخطفني، ام السحوره. المهم اليوم لعبتنا خالة فاطمة، طبعا اخر YouTuber في الكرة الارضية راح ينزل عن هاي اللعبة بعد ما حلبوها ال YouTuber، بس ما يخالف شوية احنا نتميز وننزل عن الخالة. نتميز يعني هي اللعبة محلوبة، بس ان شاء الله نقدمها باداء يعني يليق لكم وتستمتعون بهذا الفيديو. لا تنسى like واشتراك و subscribe حتى نفوت، وطبعا لا تنسى تجيب اكل وتتونس. اني ما شاء الله جايب شوية هواية اندومي وهواية شوية بيبسي، فخليني نفوت بالفيديو وخلينا نصنع محتوى. يعني والله صراحة انا مشتاق لكم واعرف انا دا اقطع بالشهور، بس والله نرى امتحانات، انا ما اقرا بس امتحانات اقطع. يلا والله نفوت اللعبة. انت بس ركز لي على الواجهة، ركز لي على العظمة. يعني تخيل هاي مطورها عربي وعلى الاغلب سعودي. انت بس اسمع الاغنية، اسمع تجيك اسمع. اليوم 31 من الخطف، 15 frame. هاي ليش 15 frame؟ حرفيا دا العب 15 frame. عدلت الوضعية فخلينا نطب بالاجواء. شنو هاي يقول لك؟ اقرأ للي بيلاقي الرسالة، انا بكون ميت بس انا اللي كنت بدالك بالغرفة. الموضوع يخوف هنا. خالة فاطمة مرة اخذتني علشان توريني كيف تسوي جراحة. اوكي، فسرقت مشرط من غرفة عمليات وهي من انتبهت ما لي خلق اقرا، ما لي خلق اقرا. فرصة هسه بدي اطلع انا. هسه شنو هاي؟ ادويتي من زمان ما اخذتها. يحكي سعودي، يحكي سعودي. احا ادويتي مخلصة. اهلا وسهلا بمستمعينا، حياكم الله جميعا على الهواء مباشرة. هلا اخوان، في برنامجكم الصباحي المفضل لديكم بكل تأكيد. مش راح تفتح الباب. ايه؟ فتح؟ والله انفتح. هاي خالة فاطمة، سلام الله على خالتي. المشكلة ما يركض. انا عبد الله. وش تسوي؟ ارجع غرفتك بسرعة قبل ما تشوفك الكريه هذه. بس دقيقة. شفت دانا وش صار فيها؟ امس كانت تصارخ. رح شوف غرفتها وش صار عليها وتعال علمني. صار بيها يعني غرفتها لوين؟ وين غرفته؟ احس غرفته فوق. ها؟ صار؟ انت بس اسمع اللهجة السعودية، انت تغير رعب سعودي، انت بس تخيل. ماكو شي فوق؟ انزل؟ خلينا ننزل. لازم انزل. يا اخي الظلام ظلام شوي مبالغ فيه بهاللعبة. ها؟ مقفل. طابخين اليوم، طابخين النوم. هذا خط يد خالة فاطمة. لا تنسى تفتح الكاميرا. اكيد تكلم زوجها. ورا اللوحة، وترى غداك بالثلاجة. اوف، لا تنسى تفتح الكاميرات، المفتاح ورا اللوحة. لا تقولي اللوحة جاي تهتز. هاي شلون اوقع اللوحة؟ اي اي، تعال. هذا زوجها؟ رجل خالتي، سلام الله عليك رجل خالتي، شلونك؟ انت نايم ميت؟ الو، اي يا الحبيب. طيب. اوه، لا تفضل، لا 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 لا. هسه وين غرفتها؟ حمام. لو اقدر اشوف نفسي ما اقدر. يو بخاخ، يصير اقدر ابخ في وش خالة فاطمة. يصير؟ بخ بخ. يقول اضغط 3. بدي يلا حتى بس تجي خالة فاطمة حطها بوجهها. اكو هنا ما. اوه، اتصال اتصال. نسيت شلون امشي، نسيت شلون امشي. اخو مندوب، شو عليه بالمندوب؟ الو الو، خالة فاطمة؟ خالة فاطمة تسمعيني؟ خالة فاطمة، معك الدكتورة هلا من عيادات الباطنية، مستشفى سلامتك، وهنا بجنبي دكتور أحمد. يا خالة فاطمة لك 4 مواعيد ما جيتي، ومن أول قاعدين نحاول نتواصل معك أنت أو زوجك ماجد، وما في أي رد. يا خالة والله إني أدري إنك كنت جراحة زمان، لكن حالتك جدا صعبة وتحتاج فعلا رأي أخصائي فيها. ضغط وسكر وورم في الركبة، والله كثير. شوفي، أنا هحجز لك موعد معانا هنا بكرة الصباح الساعة 8، تكفين تعاوني معانا واحضري بليز يا خالة فاطمة. عرفت ليش خالة فاطمة سفاحة؟ لأن كانت جراحة. الوزن والقافية. بس قولي لي سلام الله عليك. والله خلاص تضحك. والله هو؟ خرب وانا دورت كل اللوحات، اكو وايد. ايش يصير؟ شنو هذا؟ اروح يعني؟ دي يلا واحد يموت مرة واحدة. بس دي يلا بعد لا تعيدها. مفتاح غرفة الكاميرات ينعل خيرك. خذ مفتاح غرفة دانا. بس خل الوت. خاف اكو شيء. اقدر اطفي الكاميرا واخلص من امها؟ استخدم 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 استخدم. اوه رمز سري. لحظة، رمز سري؟ اصبر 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 اصبر، اكو ورقة هناك ارقام. معقولة هي هاي 05367؟ خلينا نجرب. 05367. اوكي 05367. 05367. بس 3 ارقام. معقولة يطلع رمز تافه؟ يطلع 1 2 3؟ لا مو 1 2 3. نروح نفتح غرفة دانا. دندونة دينا دينا دندونة. دندونة دندونة. شو معقولة جثتها؟ دندونة عجدان يا ماكو. شو خل على هذا؟ عبد الله للحين ما قدرت تدخل غرفة دانا. دخلت يا اخي دور المفتاح زين. ابني دخلت في المكان، ما ادري يمكن تلقاه في غرفة الكاميرات. لك ابني دخلت. دخلت دخلت ماكو. هذا. ابني دخلت، ماكو دانا، ماكو دانا، مخطوفة، مأكولة. شنو هذا؟ خريطة؟ لا. شو تختج جوا الشباية يعني دانا ولا شنو؟ ماكو، ماكو. اكو دانا؟ لا، ماكو دانا، دانا ماكو. شنو هذا؟ خذ. يو، جوال، يا رب في بطارية. تقدم، اضغط 4، اضغط 4، هذا 4. ليش يسوي؟ فتح تصوير. خالد، خالد، ما لقيت دانا، بس كذا لقيت دم واشياء فوق السرير، لقيت جوال بعد في الدرج. لقيت دم في غرفة دانا؟ يا الله، ليكون جاء عليها الدور. تقولي لقيت جوال؟ يمديك تتكل على حد يجي يفزع؟ لا، ما يمديني، الجوال ما في شريحة. طيب اسمع، عندي فكرة. okay. صور فيه الدم والأشياء اللي شفناها ذاك اليوم عشان نقدر نبلغ عليها بعدين. واللي يرحم والديك، انتبه لبطارية الجوال لا تخلص. okay، لازم اصور الدم طبعا. باع عزيزي الشرطي، باع الدم، باع، باع، باع. تفضل. لا لا لا، بس بس باع، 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 شنو بالخزانة؟ باع عزيزي، قدامك هاي الجثة، باع الجثة مغلفتها بشي زبالة. باع الدم. لا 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 لا، اشغل الضوء، اشغل الضوء. باع الدم. يعني عزيزي الشرطي، ما اعرف انت ايش منتظر، ليش ما تعدموها يعني الخالة فاطمة؟ اصبر اصبر، خل اشوفك الغرفة جوا. اصبر اصبر، ننزل الغرفة جوا، حشوف الغرفة مسوية ديوانية للموتى، ديوانية للموتى. بس شوف شوف، سلام الله، ديوانية للموتى. هنا يقعدوا على البرزخ مال الخالة فاطمة، مسوي برزخ خاص لهم. ما ظل شيء؟ ما ظل شيء. المفروض صورت كل شيء. خل اصور لك الجثة الأهم، زوجها عزيزي الشرطي. بس بعد زوجها شلون ميت. شوف شوف شوف، بس والله خوش عليه لحية. شوف هذا الزومبي، هذا مو جثة، هذا الزومبي. هسه شنو نروح على خالد؟ اوخ اوخ، البطارية. تعال عزيزي، صورت فيلم كامل سينمائي. هي خالد، تسمعني؟ ها عبد الله، صورت أدلة بالجوال؟ ما صورت كثير. طيب الحق صور قبل ما تخلص بطارية الجوال. شنو بقى نصور؟ شوف عزيزي الشرطي، نسينا أهم غرفة، أسواق خالة فاطمة اللي بيه كبد، رئة، قلب، كلية. شو بس شوف، هذا عصير تفاح، يعني عصير تفاح أحمر. شوف شوف شوف، هيا تعال خالة فاطمة، باع عليها. 4K، 4K. هاي مو هنا ياخذ ادويته؟ يلا مو مهم. بابا بابا شلون تشخص حالاتنا على كيف جدها. واتوقع صورنا كل شيء. خلينا نضم التليفون، خلينا نروح. بعد ما ضل شيء، ما ضل شيء، ما ضل شيء. صورنا كل الادله. خلودي، تعال خلودي. ايش عجبني كنت مفتاح له. هي خالد، تسمعني؟ ها عبد الله، صورت ادله بالجوال؟ ما صورت كثير. طيب الحق صور قبل ما تخلص بطارية الجوال. نصور بعد. صورت غرفة دانة، وصورت المشرحة. المشرحة شنو؟ المذبحة الصايرة جوا. شنو بقى اصور؟ شوف، الله لا اله، بعدين قمت اتشفص. لا اله الا الله، لا اله الا الله. لك وليش حاطه لوحات هنا؟ أنا تدري؟ احس هاي اللوحات وراها شيء. شنو؟ اوه، flash memory. شلون اشغل الفلاش؟ فلاش، الو الو الو، فلاش. انا صراحة هاي اللوحات احس بيها شيء. شوف بيها، ما نقدر نسوي اي شيء. دنيا ليش مرتبة اخضر؟ والله اللوحات اخضر وازرق واحمر. اي بالله يا ولد، اللوحات خضر وحمر وزرق على الالوان اللي فكروا نفس ما افكر. تخيل قصدها الرمز هو وهم ثلاثة والرمز ثلاثة، فمعقولة العدد الاخضر بصفه الازرق بصفه الاحمر راح يكون هو الرمز؟ ما ادري اذا افتهمتوني. هسه بابا من تجي تدخل حدك الرمز عبارة عن ثلاث ارقام بس، وهنا ثلاث الوان ومصفطت لك لوحات. يعني الاخضر بالبداية كم لوحة خضراء؟ 4، والازرق لوحتين، 4 2، والحمر 3. تخيلوا يعني المطور مسوي بهالفكرة. تكلم بعد، لا أتكلم، أنا لن أتكلم، لن أتكلم بعد الآن. هذه أصوات خطوات خالة فاطمة، ليكون قامت من النوم. أتذكر اكو قتل. مو هنا لازم اختل بالدولاب؟ ما اقدر اختل. يمكن صعدت. اور يلا يا ولد، هي لعبة قبل راح تطلع من الشاشة، قبل راح تطلع من الشاشة. يسمح لي. هذه غرفة جديدة يا ولد، خزنة. زين همات 4 3 2، لا كانت 4 2 3. هاي هنا لغز جديد. خاف حاطة لوحات. هنا المزة، هنا المزة اللي تقول هاي خالة فاطمة بشبابها. والله مزة. يمكن جتي. جتي؟ جتي ولا ما جتي؟ بس بعض شبابها شلون كانت؟ اقدر استخدم 1 9. ها؟ عندي صورة، عندي صورة، عندي صورة، عندي صورة. هي هاي وضعتها؟ يعني عندي نقص. الرمز 1. مواليد خالة فطومة. شنو؟ شاحن نقال. حلوة حلوة. طب شنو؟ باب الحوش، باب الحوش. الله الله على ايمانك يا خالة فاطمة. مفتاح النوب، مفتاح المكتب، بس شوف ايمانها. يلا خلنا نصلي، يلا بسم الله الرحمن الرحيم. الله اكبر، الله اكبر. شو الالحاد اللي دا اسويه اني؟ بنطرون، بنطرون. طفي طفي المكيف، طفي. صرف فلوس. يعني هسه اول رمز 1 9 4. هي مواليدها 1 9، احسها مواليد 70. والله صوت رجلها. طب الله صوت رجلها. جاي تفتر بالغرف. اخ جاي تفتر بالغرف، جاي تفتر بالغرف، جاي تفتر بالغرف. عند الباب. برقضه. ولا. بلا خاله. طلعت ذي. ابلعي يلا دبلع. يا ساتر. يلا تعال. لا حول. اخ اخ، عندي ارواح. اخ، هاي السيارة جتي تركض، جتي تركض، جتي تركض، جتي تركض، لازم تجي تطفيها. اي جتي. اوف، خالة فطوم، سلام الله عليك خالة، سلام الله عليك خالتي. انا متاكد انها حطت مفتاح السيارة بالصاله. انت حكيت يعني هسه تذكرت تحكي اني على السلفة. اوه، روح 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 روح. الله، مكان جديد. شنو هذا؟ السطح في قطعة ناقصة. زين استخدمها، شو اسوي فيها؟ معي المطر. ارجع ارجع ارجع، بس اخذ مفتاح السيارة، بس اخذ مفتاح السيارة. والله هاي الصالة، هاي الصالة. مفتاح السيارة وين؟ هذا الرجال ليش نايم؟ سلام الله عليك. بس قلت انت شلون نايم؟ بس قلت اخذ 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 اخذ، بس اطلع. قد مستفز. راس الدش، راس الريسيفر، راس الريسيفر. زين ليش؟ حلو، التلفزيون اشتغل. okay. بالأساس انا ليه اصلح الدش حق اصلا؟ التلفزيون اشتغل. زين شو استفاد التلفزيون؟ حيث رصدت السلطات الأمنية أكثر من 60 بلاغا خلال هذه الفترة، وقد أدى هذا الارتفاع الملفت في عدد حالات الخطف إلى حالة من الخوف والقلق بين أهالي المدينة، خاصة مع عدم التوصل إلى هوية الفاعلين أو دوافعهم وراء هذه الجرائم. ومع ذلك تزايدت الشكوك حول ارتباط هذه الحوادث بعصابات تعمل على بث مباشر للضحايا على مواقع dark web، حيث يتم استغلالهم. dark web؟ وفي ظل هذه الظروف تؤكد الشرطة على أنها تبذل قصارى جهدها لمكافحة هذه الظاهرة، وذلك من خلال تعزيز تواجد الدوريات الأمنية في مختلف أحياء المدينة وتكثيف زين شو استفادت من صلحت لها يعني الريسيفر؟ مع أي مشتبه بهم. كما تناشد الشرطة جميع المواطنين بالتعاون معها من خلال الإبلاغ الفوري عن أي حالات مشبوهة وتزويدها بأي معلومات قد تساعد في كشف ملابسات هذه الجرائم والقبض على مرتكبيها. اقلعك. حتى الإضاءة وقعت، حتى الإضاءة وقعت، خرب إنه المفروض راحت. لا حول. يا ساتر. راح ارجع غرفتي والله. رجعت لغرفتي مؤدب، بعد ما اعيده، بعد ما اطلع، يعني فوق ما صلحت شو اسمه، تلفزيون. طبعا اخوان، يعني ترزلنا من الصياح لان دا اصور بال4 الفجر حرفيا، فللاسف راح اضطر اوقف لهنا، ولو انا بدي اكمل يعني اللعبه والله يعني تونست صراحة بيها، وما بيها مجال تنختم المقطع، بس الوالد راح يرجعنا بالنعال بسبب الصياح. فاذا عجبكم المقطع تنسى like واشتراك subscribe وحركاتك وبركاتك، حتى اذا عجبكم المقطع نسوي فيديو، بس نحاول نسويه من وقت، نصور مثل البشر بال9 بال8 بالليل، مو بال4 الفجر والناس نايمه ويجوا يرجعونا بالنعال ويوقفون علينا التصوير. فراح اضطر اوقف التصوير بسبب خلاص كافي، اهلي قعدوا من النوم من وراء الصياح، فراح هذا هو. لعبه حلوه، اذا تريدون نستمر حطونا like واشتراك subscribe، وان شاء الله ما نقطع، ان شاء الله ما نقطع، ان شاء الله، و see you later.